نورني يا ليل. فرق كبير جدا جدا. هنا في وجع يا احمد؟ هنا؟ أوي أكتر من هنا؟ طب هنا؟ لا. اوكي. ارفع ايدك اليمين كده على نص ظهرك. تمام. نزلها تاني. ارفع ايدك الشمال على نص ظهرك. تمام. نزل. ماشي. اوكي. احنا ظهرنا والله يا احمد يعني مفيهوش فقرات بايظه على قد ما الرقبه فيها مشكله، وممكن نشوف الحوض يعني يبقى معانا هنا ايه. بسم الله. ده هنا اللي فيه المشكله. الوجع هنا يا احمد؟ هنا في وجع؟ هنا لا؟ لا. لو سمعت في ظهرك قول لي. كده سمعت في ظهرك؟ لا. ألم لا. تمام. تاني. تاني. نفس. انك مرحل هنا شوية يا احمد. سيب عضلة راحت. العضلة بايظة. معلش. طلع رقبتك هنا شوية. يعني ما تتفساش جوه. ايوه بس كده. حلو. ده حركي كويس. انت بتبص يمين وشمال عادي ها؟ ما بيبقاش في ألم؟ لا فين وفين. سيبها لي عشان العرق ده ما يشدش، عشان انا اعرف ايه. هنا في وجع. هو ألم جامد. بص مشدود لحد فين بقى؟ شايف كل ده؟ ده كل ده بيبقى بسبب الفقرات. سيب رقبتك. بنركز على فقرة. اللي في الفيوم بيعمل فضة هنا. في حلقان رحت ده في أول الجواز ده من 10 سنين. وقال لي خليها 6 أشهر، ما كملتش أسبوعين وطلع لي خراج في وداني، شلت الاتنين. بس وأنا بشيلها بقى عارف اللي كأنك بتشيل طلقة من قلب. معلش انا اسف جدا. تعالي شوفي تاني الفرق. احنا قلنا الحوض مش الفقرات. شوف قل ازاي.